صاحب عمل والعامل ارتكب مخالفة، أبغى أوجه لهذا العامل إنذار كتابي. ما هي الشروط التي يجب أن تتوفر في هذا الإنذار الكتابي؟ باختصار واستنادا على المادة 58 من النموذج الموحد للائحة تنظيم العمل، فإنه يشترط أن يكون الإنذار كتابي، ويشترط أن يتضمن هذا الإنذار نوع المخالفة، ويشترط أيضا أن يتضمن الخطاب أو الإنذار ما يلفت نظر العامل إلى أنه في حال تكرار هذه المخالفة أو استمرارها أو العودة إليها مستقبلا فإنه سيعاقب بعقوبة أشد.